Frites بال glace. ريم قالت لي جيب glace واعمل بطاطا مقلية وغطسها في ال glace وتذكرني. باهي، وجاوبتها زوجة السيد جيون: كل ما يتذكرك يسبك. الله اعلم، هي قالت لي تذكرني، الله اعلم نذكرها بالباهي ولا بالخايب. وهذه الحلقة الثانية من وصفات المتابعين الغريبة. وبالله توضيح صغير لفئة معينة منكم، أكا العباد اللي باش تجي تكتب لي ما لقيت ما تعمل وفاضي شغل وخيط وندرا شنو. خليني نفسر لكم حاجة، انه série هذه اللي انا عملتها وصفات المتابعين الغريبة، انه باش نجربوا فيها حاجات جديدة، نقولوا احنا باش نخرجوا على المألوف، خليه نجربوا حاجات جديدة، نشوفوا احنا تطلع حاجة باهية ولا حاجة خايبة، ونجربوا حاجة جديدة، ننوعوا شوي، فهمت كيفاه؟ انا مع المتابعين نتاعي كل مرة ويعطيني واحد فاز زاك نجربها، وطبيعة مش اللي يجي باش نجرب انا، مش باش يقول لي مثلا حاجات ما تجيش، مثلا شوكولاتة وهريسة، ظاهر هذيك باش تطلع حاجة خايبة وكل شيء.